عليه وسلم عن أساتذة الكرام للجامعة العمدادية تعليم القرآن بزرهير إبراهيم بركالي وسكيرا. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وخير الأمور عوازمها وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. قال حدثنا وأجازنا شيخنا الشيخ المفتي العظم الحسن عبد الصادق ابن المنشي تعرف الدين عن الشيخ الحافظ اللما أحمد قال حدثنا عن الشيخ الحافظ اللما أمير حسين هما عن الشيخ اللما أنور الشاكشميري قال حدثنا الشيخ الحاج وجيه الرحمن بن عبد إبراهيم عن الشيخ الحاج محمد الحافظ هزور قال حدثنا عن الشيخ حسين أحمد المداني قال حدثنا عن الشيخ عبد الحيبة هربوري عن الشيخ يوسف بن نوري قال حدثنا الشيخ المفتي عتيق الرحمن بن مولانا وزيه الرحمن عن الشيخ المفتي الأعظم الحسن عبد الصادق بإسناده المذكورة قال حدثنا الشيخ المفتي حامد الرحمن بن مولانا وزيه الرحمن عن الشيخ المفتي الأعظم الحسن عبد الصادق بإسناده المذكورة قال حدثنا الشيخ المفتي لطف الرحمن بن مولانا وزيه الرحمن عن الشيخ المفتي الأعظم الحسن عبد الصادق بإسناده المذكورة قال حدثنا الشيخ مولانا مصدق الرحمن بن عبد الجليل عن الشيخ عبد المنان عن الشيخ يوسف بن نوري عن الشيخ حسين أحمد المداني قال حدثنا الشيخ المفتي أبو بكر صديق بن علي أكبر عن الشيخ المفتي الأعظم الحسن عبد الصادق بإسناده المذكورة قال حدثنا الشيخ المفتي الحافظ أيوب علي بن المعروف عبد الرشيد عن الشيخ المفتي الأعظم الحسن عبد الصادق بإسناده المذكورة قال حدثنا الشيخ مولانا محمد أشرف علي بن أبي موسى عن الشيخ المفتي عبد الرؤوف عن الشيخ يوسف بن نوري عن الشيخ حسين أحمد المداني وحدثنا الشيخ مولانا محمد أسد الزمان ابن محروم محمد فاضل علي عن الشيخ حضرت علامة عبد الرؤوف عن الشيخ يوسف بن نوري عن الشيخ حسين أحمد المداني بسنده المتصل إلى شيخهم محمود حسن الدوبندي عن الشيخ حجة الإسلام قاسم النانوتوبي عن الشيخ الشاه مولانا عبد الغني المجدد الدهلوي عن الشيخ الشاه محمد إسحاق المحدث الدهلوي عن الشيخ الشاه مولانا عبد العزيز المحدث الدهلوي عن الشيخ الشاه ولي الله بن عبد الرحيم المحدث الدهلوي عن الشيخ أبو الطاهر عن أبيه إبراهيم الكردي عن الشيخ أحمد القشاشي عن الشيخ أحمد بن عبد القدس الشنابي عن الشيخ محمد بن أحمد الرمالي عن الشيخ زين الدين زكريا الأنصاري عن الشيخ الحافظ شهاب الدين أحمد بن الحجر السلاني عن الشيخ إبراهيم بن أحمد التنقي عن الشيخ أبو العباس أحمد بن أبي طالب عن الشيخ سراج حسين بن مبارك الزبيدي عن الشيخ عبد الأول بن عيسى السبيوبي عن الشيخ عبد الرحمن بن مظفر الدروردي عن الشيخ أبي محمد عبد الله بن أحمد السرخسي عن الشيخ أبي عبد الله محمد بن يوسف الفرابري عن الشيخ الإمام الحمام الحافظ الحجة أمير المؤمنين في الحديث أبي عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن المغيرة بن بردزبة الجعفي البخاري اليماني
رحمه الله تبارك وتعالى. اللهم انفعنا بعلومه وعلومهم أجمعين آمين يا رب العالمين. أنه قال باب قول الله عز وجل ونضع الموازين القسط ليوم القيامة وأن أعمال بني آدم وقولهم يوزن. وقال مجاهد القسطاس العدل بالرمية ويقال القسط مصدر المقسط وهو العادل وأما القاسط فهو الجائر. حدثنا أحمد بن أشكاب قال حدثنا محمد بن فضيل عن عمارة بن القعقاع عن أبي زرعة عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. باب قول الله عز وجل ونضع الموازين القسط ليوم القيامة وأن أعمال بني آدم وقولهم يوزان. وقال مجاهد القسطاس العدل بالرمية ويقال القسط مصدر المقسط وهو العادل وأما القاسط فهو الجائر. وأبي قال حدثنا أحمد بن أشكاب قال حدثنا محمد بن فضيل عن عمارة بن القعقاع عن أبي زرعة عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان على اللسان ثقلتان في الميزان سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. حدثنا أحمد بن أشاب قال حدثنا محمد بن فضيل عن عمارة بن القعقاع عن أبي زرعة عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. حدثنا أحمد هو حدثنا أحمد حدثنا أحمد بن أشكاب قال حدثنا محمد بن فضيل عن عمر بن القعقاع عن أبي زرعة عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حدثنا أحمد بن أشكاب قال حدثنا محمد بن فضيل عن عمارة بن القعقاع عن أبي هريرة رضي الله عن أبي زرعة عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال حدثنا أحمد بن أشقر قال حدثنا محمد بن فضيل عن عمر بن القعقاع عن أبي زرعة عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. الحمد لله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. ইমাম বুখারী রাহমাতুল্লাহ আলাইহি
কত জ্ঞানী, বুদ্ধিমান, চালাক, চতুর। প্রথমে বদল হয়ে বলে إنا أوحينا إليك كما أوحينا لنوح والنبيين من بعده وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وموسى وهارون وداود وأعطينا داود زبورا চারজন নবীর নাম করে যাবেন। আল্লাহ আল্লাহ এবার বকের মতো বলতেছেন, হে আরবের লোকেরা, মুশরিকরা, তোমরা নবীর কথা মানছো না কেন? হ্যাঁ, নবীর কথা মানছো না কেন? তোমরা আদি পুরুষ যারা আছে, আদি পুরুষ নূহ আলাইহিস সালামের পরে হারুন আলাইহিস সালাম, ঈসা আলাইহিস সালাম, মুসা আলাইহিস সালাম, এরকম মুহাম্মদ আলাইহিস সালাম, এরা বিশ্বাস করেছে। তা তোমরা বিশ্বাস করছো না কেন? তোমরা বিশ্বাস না করো তাহলে তোমাদের كذبت قومهم قوم نوح واصحاب الرس ثمود وعاد وفرعون ويخرلون واصحاب الايكه وقوم تبع كل كذب رسله فحقوا عليه আটদল বেলা বলতে পেরেছেন। এই আটদলকে আল্লাহ তখন দিয়েছে কারণ বিরাট প্রবল বাঁচতে কান্না আজাল নাখের বনটাই বড় বড় খেজুর গাছ বড় লাখের গাছে ফুল দিয়েছে বাতাসে জঙ্গল বিরাট বাতাস বাতাসে ওই 8 দিন আর 7 রাত প্রবল এরা বেরিয়েছে। নূহ আলাইহিস সালামের গোত্র তো কত ডুবি দিল নূহ আলাইহিস সালামের। এইরকম যারা নবীদের কথা মানে নাই তাদের বিভিন্ন আযাবে ধ্বংস করা হয়েছে। তোমরা যদি বিশ্বাস না করো তোমাদের ওইরকম ধ্বংস করা হবে। হে কাফেররা, মুশরিকরা, তোমরা নবীর কথা তোমরা ঈসা মুসা মানো, তাদের ওই মানো, তাহলে এখানে মানবা না, কি জন্য মানবা না?